إن شاء الله عمرك ما سامحتيني. يعني مو سألان؟ طبعا أخذت إيدك على البنات وقصصهم ومشاويرك، يلا ورايح جاي وأنا نسياني. لك احكي شي، لا تضل مثل الحجر. شو بدي أقول لك، مالي طايقك. اختي رشا وبدي افطر معها، وسهير وبدي اتعشى معها، وعليا وبدي اسهر معها، وخلي كل العالم تشوفني وتحكي عني. خليت كل العالم يتفرجوا علينا. لك شوف شوف شو عم بيصير.